السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. صراحة كنتاسف لهاد la vidéo، ما عجبتنيش وما عجبنيش الحال كاع باش نشوف هاد المنظر. كنت موجده لكم البنات واحد la vidéo زوينة ويلا كندير لها المونتاج باش نحطها لكم. من وصلوني هاد les vidéos شفت هادشي هذا ضرني خاطري واضطريت باش ن partager معكم. هادو الناس ديال تماره اللي كانوا ساكنين في ديور الصفيح، اللي كيعرفوا كاع الناس ديال تماره راه déjà كيحولوهم، كيحيدوا ليهم، كيريبوا ليهم، كيحاولوا ما امكن يخويو المدينة من ديور الصفيح. وهاد الناس هادو من الناس اللي ما عندهمش باش يخلصوا، يعني ما عندهمش باش يخلصوا غير داك الفرق الاول وعاد من بعد زايدة، زعما ماشي غادي يخلصوا شي حاجة قليله. ومساكن هاد السيد هذا راه بغى ينتحر لانه ما عندوش باش يخلص، والناس كيباتوا في الزنقة. déjà جاو ريبوا ليهم فوق ريوسهم وحوايجهم في الزنقة، والعيالات بوليدات صغار. صراحة الفيديو كيضر في الخاطر بزاف والله العظيم. كنتاسف لهذا الشيء هذا، ولكن كنتمنى من السلطات المحلية يديروا معاهم شي حل، يحاولوا ما امكن يلقاو معاهم شي حل باش الناس ما يبقاوش مرميين في الزنقة. هانتوما كما كتشوفوا حوايجهم مرميين في الزنقة، كيباتوا الناس في الزنقة مع هاد البرد ومع هاد العواشر، وزعما حنا على ابواب رمضان. ولكن زعما هادشي غنقول لكم، هادشي هذا ما كيبشرش بالخير. الناس عندهم العيالات عندهم تربيات صغيورين، هانتوما غادي تشوفوهم في la vidéo، والناس حوايجهم في الزنقة. كون عندهم باش يخلصوا ما غاديش يباتوا هنا حتى ليلة، حتى ليلة وحده. كنظن كون كان زعما عندهم الامكانيات ما غاديش يضطروا يبقاو هنا، لا هما لا وليداتهم، لان صافي وصلت فيهم ساكن العظم. وجا المخزن قال لهم خصكم تخويو، قالوا لهم ما عندناش باش نخلص، وصافي وريبوا لهم البرارك ديالهم فوق حوايجهم فوق ريوسهم. الحالة لا يرثى لها، زعما لا حاله الا حاله الله. كنتمنى يدار لهم شي حل في اقرب وقت ممكن، وكنتمنى من المحسنين الا شافوا هاد la vidéo، راه غادي نحط déjà النمرة ديال السيدة، واحد السيدة راه كنعرفها هنايا، غادي ن partager النمرة ديالها الا كان شي حد بغى يساعدهم، ولا حيت كيكون عندهم غير واحد شوية غادي يخلصوه في الاول والباقي كيكملوه مع البنكه، كيديروا كريدي. وهاد الناس هادو من الناس اللي ما عندهمش عشاهم باش يتعشاو، كون كان عندهم باش يخلصوا هذا الفرق الاول ما غاديش يكونوا ساكنين اصلا في هاد البلاصة هادي. زعما هادشي راه باين وواضح، كون كان عندهم ما غاديش.